ازمه منة شلبي شفتيها ازاي؟ عارفين ان انت جريئه وانت الوحيده اللي ينفع تسالك السؤال ده، شفت ان الناس افترت على منة شلبي ولا؟ حبيبي اولا ده القانون اللي بيقول مش انا، المتهم بريء الى ان تثبت ادانته. انتوا بتحاكموها باي، على اي اساس؟ انتوا بتحاكموها، انتوا عملتوا نفسكم القاضي والجلاد. انتوا مش ربنا عشان تحاكموها. بتحاكموها على ايه؟ ممكن يبقى تحط حاجات في شنطتها، ممكن يبقى ملاش علاقه بيها، ممكن يبقى مش مخدرات اصلا. انتوا بتحاكموها على ايه؟ والنيابه اخر سابلها بكفاله. اه. بتنتقدوا ايه؟ اللي مش عاجبه قضاء مصر ولا احكام مصر ما يعيش في البلد دي، يتنازل عن الجنسيه يروح يعيش في اي بلد تانية بس. تحب تقولي لها ايه كنفسيه؟ ربنا معاكي يا حبيبه قلبي، ربنا معاكي يا منى، وربنا باذن الله غمه وهتنزاح. هو شكلها السنه دي كده فيها شويه كعبلات كده على النجوم اللي انا بتنتهي بحبهم. السنه يعني بتنتهي. بجد يعني، ما هو شكلها، ما هو بدات برضو بكام حاجه في الاول كده على محمد رمضان وعلى النجوم اللي انا بحبهم والناس اللي بحبها. حصل لهم شويه كعبله السنه دي، يا رب تخلص بقى، تنتهي وتبدا سنه جديده جميله اخر باذن سؤال الله. بقى،